بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. أحب الصلاة وأشتاقها وتسمو بروحي آفاقها، أيا وقفة تستشف الوجود وتجلو لنفسي طريق الخلود، تعلمني أن درب الحياة بغير هدى الله دربا كؤود. أحب الصلاة وأشتاقها وتسمو بروحي آفاقها، أرتني كياني وحريتي وأني على سنن الأنبياء، إذا ما وقفت أؤدي الصلاة وعيت الوجود وعشت الحياة.